يا صباح الخير من المتحف الحضارة. هنتكلم النهاردة عن بردية سنوحي. الحقيقة هو اسمه صانهد، إنما مجازا بيتقال سنوحي. يعني إيه صانهد؟ يعني ابن الجميزة. الجميزة كانت مقدسة عند المصري القديم. زي ما احنا شايفين كده الماستر بيس بتاع قصة سنوحي اللي موجود في متحف الحضارة عبارة عن بردية مكتوبة بالخط الهيراتيقي زي ما احنا شايفين المنظر ده، وجزء حجري فيها مقدمة القصة. القصة باختصار بتتكلم عن أحد أمراء الجيش الملك أمنمحات الأول مؤسس الأسرة ال 12، والملك ده بعت ابنه سنوسرت الأول، وكان في غزوة حربية لصد هجمات الليبي، وخرج معاه صانهد، وعرف عرف بطريقة ما ان الملك أمنمحات تم اغتياله. الملك أمنمحات تم اغتياله، وعلى فكرة أول ملك تم اغتياله في مصر هو الملك تيتي مؤسس الأسرة السادسة. لما سمع الخبر ده تم فزع، وبدأ إن هو يهرب واتجه إلى بلاد الشام. طبعا هو هنا بيحكي القصة بقى إبحاره وقصة اتجاهه إلى بلاد الشام، وركب مركب وبدأ إن هو يتعرض لأهوال الطريق. الحقيقة إحنا حتى الآن مش عارفين هو هرب ليه، وإيه اللي خلاه يفزع من هذا الخبر. يعني قد يكون إن خاف إنه يتهم، أو حصل أو في مؤامرة خاف إن هو يكون أحد أطرافها أو يتهم فيها، فعشان كده لاز بالفرار. والكلام ده هنعرفه بعد كده لما سنوسرت الأول لما حب يرجع بيقول أنا معرفش أنت ليه مشيت أصلا، أنت هربت ليه بخارج أرض مصر. الراجل ده راح قعد في بلاد الشام وقعد مع الريتم، وبدأ إن هو يكون يعلمهم القتال ويعلمهم بعض أساليب الحضارة. ومن الجميل إن احنا نعرف إن الريتنو كانوا يعرفوا المصريين ويعرفوا بعض اللغة، يعني كانوا بيتكلموا اللغة المصرية القديمة ولأنها كانت لغة معروفة، وعرفوا أصلا صانهد لأن صانهد كان في البلاط الملكي. أحد زعماء قبائل الريتنو آوى هذا الرجل اللي هو صانهد وجوزوا بنته وأنجب منها أبناء، وده على حسب القصة وحسب ما تروى من القصة. وبعد كده هذا الرجل صد غزوات لقبائل أخرى، وجعل من هذه القبيلة قبيلة كبيرة وشبه حياة مدنية تقارب الحياة المدنية المصرية. بعد كده حس بحنينه إلى ورجوع إلى الوطن. هنا نقف بقى، هو ليه عايز يرجع للوطن؟ لأن عقيدة المصري القديم إنه لابد أن يدفن على أرض مصر، إذا مات لابد أن يدفن على أرض مصر حتى يضمن الحياة الآخرة، حتى يضمن وجوده مع الآلهة في الحياة الآخرة. طيب لو هو مات خارج أرض مصر كده هيتحول لفناء وهيتحول لعدم، مش هيقدر يعيش مرة أخرى مع الآلهة. الأسئلة اللي ممكن نسألها في هذه القصة، طبعا قصة من الأدب المصري القديم ترجع للدولة الوسطى، قصة رائعة جدا. هل صانهد شخصية حقيقية؟ ده أول سؤال لابد إن احنا نسأله. هل صانهد جاء ذكره خارج هذه البردية؟ يعني هل وجدنا نقش في معبد أو مقبرة يتكلم عن صانهد؟ هل وجدنا أي شيء بيتكلم عن صانهد غير هذه البردية؟ هو ده السؤال اللي ممكن نسأله. وشكرا لكم وصباحكم.